بسم الله الرحمن الرحيم. وماتش القمة جه، الأهلي والزمالك وما قبل الأهلي والزمالك. بص، عشان نبقى متفقين مع بعضنا كده، كل اللي بتكلم فيه ده ممكن تبقى متفق معايا فيه أو مختلف معايا فيه. يعني مش بقوله ده مش فقه ولا دين ولا حاجة ولا كلام مجزم. أنا بتفرج على الماتشات ومنها بتكلم كده كأي مشجع عادي جدا، مفيش أي حاجة. تمام. فلو أنت متفق معايا قول لي، لو مش متفق معايا قول لي برضه. ده طبيعي وعادي، سواء أنت أهلاوي او ايه دخلت وبقيت زمالك. يعني لو انت زملكاوي دخلت، يعني ده يبقى صدفه بصراحه. فيلا بقى نخش. كله مستني الماتش ده، مستني ماتش الاهلي والزمالك وايه اللي هيحصل. والاهلي الاداء بتاعه وحش جدا والدنيا متدمره، وبدايه اسوأ بدايه واسوأ انطلاقه في الدوري. والزمالك كان كويس لغايه ما اتعادل الماتش اللي فات في الدقيقه 86 من الجونه. فايه الدنيا مش احسن حاجه لغايه ما هيجي لك الماتش اللي هو بمعنى اصح هو اكنه ماتش الدوري. يعني انا بصراحه من رايي كده ده اكنه ماتش الدوري. ماتش هيخلي الفريق اللي يكسب فاهم يبقى يطير وياخد ايه مكوك ويطلع لفوق. يعني الزمالك زي ما شرحنا، الزمالك بعدد النقط اللي معاه، الاهلي بعدد النقط اللي معاه. الاهلي لو كسب هيفرق معاه فرق كبير جدا. الزمالك لو كسب هيبعد تماما عن الفرق اللي تحتيه. فخلينا بقى نتكلم في نقطه، وهي نقط ضعف وقوه الزمالك. لو انت اتفرجت على ماتشات الزمالك الاخيره تمام اللي في الدوري، هتلاقي ان من ضمن نقط ضعف الزمالك الخط اللي ما بين الباك الشمال وقلب الدفاع، اللي هو باك الشمال سواء بنتايج او فتوح. وفتوح اللي هو اداؤه وحش جدا جدا الفتره الاخيره، ده من كلام الزمالكاويه نفسهم اساسا قبل كلام الاهلاويه. وحسام عبد المجيد، تقول لي حسام عبد المجيد، اه والله حسام عبد المجيد بقى اداؤه وحش جدا. او مش وحش جدا اللي هو اللي بشع، بس غلط غلطات متكرره. يعني الجون الثاني، الجون الاولاني بتاع وادي دجله والجون بتاع الماتش اللي فات، هما نفس الغلطه هي. سرحانه مع اللعيب اللي هو سرحان مع لعيب زميله، وهو رايحين يضغطوا على لعيب تاني، فيبقوا اتنين على واحد، في لعيب تاني بيتسحب وبيخش على ناحيه الجون، ومفيش حد بقى متابعه. وده المفروض المان اللي معاه مين؟ هو حسام عبد المجيد. فدي نفس الغلطه اللي حسام عبد المجيد بيكررها كل مره. غلطة كمان البناء اللعب من ورا. عندك بناء اللعب من ناحية اليمين هو كويس جدا، من ناحية محمد إسماعيل أو من ناحية عمر جابر. لكن من ناحية الشمال، من ناحية قلب الدفاع أو حسام عبد المجيد، بيبقى ما عندهمش ترابط مع بعض تماما. فعندك الخط ده هو من أسوأ النقط الضعف اللي موجودة في الزمالك. لو هنيجي على نقطة تانية وهي الكورة العكسية. الكورة العكسية اللي بتترفع من ناحية الأطراف بتبقى فيها خطورة جدا على المتمركز الناحية التانية، سواء اللي هيبقى عمر جابر او الناحيه التانيه الشمال اللي هو هيبقى بن دايك او قلبين الدفاع. ما عندهمش توازن على الكوره اللي هتكون مرفوعه من الناحيه العكسيه تماما. ومن ضمن برضو نقط الضعف ان عندك ان لو هتلعب بشيكو بنزا، فهو شيكو بنزا اصلا ما بيرجعش يغطي مع الباك اللي وراه. يعني ما بيرجعش من ناحيه الشمال بيغطي مع بنتايج في الكوره لما بيكون هجمه عليهم هم. فانت عندك لكن ادم كايت لما بيلعب، ادم كايت بيرجع يغطي في الدفاع شويه. ادم كايت بيكون متمركز مع الباك الشمال اللي معاه، فبيبقى احسن بكتير من شيكو بنزا. شيكو بنزا فعلا هو ما بيرجعش تماما. يعني شيكو بنزا اصلا يعني هو كان مطلع عينهم حتى الماتش اللي فات، مش الماتش اللي فات، هو من اول الدوري مطلع عينيهم. تمام. سيبك بقى من ايه جو بقى مستقبل هو ايه شيكو بانزا شيكو، لا، سيبنا من الهري ده يا جماعه، احنا بنتكلم كوره بقى يعني. فاهم اللعيب فعلا ده لعيب عادي قوي، ده لعيب بشع يعني مفيش كده. وكلنا كنا بنقول كده من اول ماتش في الدوري. لا بس يجي منه مش فاهم يجي منه في ايه بالظبط يعني. يعني سواء انفراد كان بيروح وبيبقى وحش، سواء لما بيجي يدافع ما بيدافعش اصلا ما بيرجعش. ودي نفس النقطه اللي هتبقى نرجع فيها في حته للاهلي. فان ادم كايت هيبقى احسن بكتير اصلا من شيكو بنزا. يعني انا لو عليا انا نفسي اصلا شيكو بنزا هو اللي يلعب يعني. مش هيعمل حاجه فعلا يعني، فاهم؟ هو اخر ان هو هيتخانق مع اللعيبه، يعني هيمسك في خناقه مع محمد هاني مش اكتر. تيجي بقى لنقط قوه الزمالك. نقط قوه الزمالك انت عندك طبيعي اول كده حاجه كده، بسم الله الرحمن الرحيم، الف ب خوان 2000 او خوان بيتزيرا 2000، شوفوا انتوا عايزين تطوروها ازاي. بس 2000 هو 80 او 70% من قوه الزمالك من ناحيه اليمين. لعيب اشول، لعيب حفروك. يعني هو من قبل ما يجي كنت بقول ان هو لعيب فعلا حفروك، يعني حفروك ان هو بيجري مش بيهمد. تمام. سريع يقدر يتحرك يعدي من كذا لعيب يتحرك في اي ناحيه. تمام. تمركزاته كويسه جدا. فانت عندك اول واحد كده هو اخوان 2000 على جنب. الفكره ان دي من اهم نقط قوه الزمالك، لان هي اسوأ نقط ضعف الاهلي، اللي هو الباك الشمال. اللي هو باك الشمال هو احنا ما عندناش باك شمال اصلا، وهو ده المكان اللي بيلعب فيه اخوان 2000. فمين اللي هيقف على اخوان 2000؟ مين اللي هيقف اصلا باك شمال اصلا؟ سيبك، انا هقول يا عم ان 2000 اتصاب في اول 10 دقايق ولا حاجه.
مين اللي هيقف اصلا باك شمال يكون مقفل لك الحته دي؟ وهي نفس الجبهه اللي هي فيها خطوره على الاهلي من ناحيه باك الشمال، هي نفس الاجوان اللي بتيجي في الاهلي الماتشات الاخيره. عبد الله السعيد اللي عنده 40 سنه ولا 41 سنه بس واقف على رجليه، واقف بيلعب، يا اما بينزل يستلم الكور من تحت من ناحيه مركز 6 او من مركز 8، بس حتى هو واقف يقدر يدي باصات، يقدر يفتح الملعب، يقدر يحرك اللعب بشكل كويس جدا، ولا اجدعها شاب. فعبد الله السعيد هو برضو من اهم نقاط القوه. اهم نقطه القوه برضو ان ناصر ماهر لما بيكون صانع العاب وبيتطرف ناحيه اليمين او ناحيه الشمال ويلعب كجناح تاني، هو برضو بيشكل خطوره جدا على الفرقه اللي قدامهم. هم اول 45 دقيقه بيبقوا نازلين مفيرين، نازلين بيلعبوا كويس جدا، نازلين بيجيبوا اهداف، نازلين بيعملوا هجمات، نازلين بيضغطوا الفرقه اللي قدامهم. 45 الدقيقه الثانيه بتبقى مختلفه تماما. 45 الدقيقه الثانيه يبقى الاداء مش احسن حاجه. كل ما الماتش بيكون قريب ان هو يخلص بتلاقي ان الريتم بتاع نادي الزمالك بيقع تماما. سيبك من الماتش المصري هو ماتش استثنائي. الماتش المصري علشان ده بالنسبه لهم هم الماتشين، المصري والزمالك هما الاثنين الاول والثاني، فاكنه ماتش اللي هو ايه، انك بتثبت نفسك على الدوري. فكان ماتش قوي جدا. فسواء كان الشوط الاول كان كويس جدا، اول 20 دقيقه هو اللي كانوا وحشين للزمالك وكان المصري بيروح اكتر. بقى كاهلي واللي هو انا بشجع الاهلي، احنا دلوقتي المفروض نعمل ايه في ادائنا اللي مفيش منه وما شفناهوش تقريبا اخر 10 سنين ده؟ نبدا اول حاجه بنقط ضعف الاهلي وهي اللعيبه. دي اول حاجه، بس نقط ضعف الاهلي. بس انا بتكلم هنا بقى ايه كمشجع وكمحلل، الاثنين في نفس الوقت. يعني أنا عارف انت ايه اللي هو لما بتفرج على حاجه وبتكلم عليها وبتاع كل حاجه، بس انا في نفس الوقت برضه انا مشجع. ماشي. فهتلاقي في حميه وفي غيره وفي نرفزه. يعني اللي هو الاهلي ان مفيش، ان اللعيبه نفسها هي نقطه الضعف، ان مفيش لعيب ثابت على مستواه، مفيش استمراريه في اللعيب اساسا. يعني مفيش لعيب تقول ايه ان ده احسن لعيب في الاهلي طول ماتشات الدوري، مش هتلاقي. انت بتتكلم على ياسر ابراهيم اخر ماتشين، اسمه ايه، وفي الاخر ماتشين اساسا كان داخل فينا جوان، اللي هو الجونين بتوع الحرس. فانت بتتكلم على اي لعيب ايا كان مين هو، ايا كان مين، باك يمين باك شمال نص ايا كان، هتلاقيه ان هو ما فيش استمراريه على اللعب. ماتش واحد الباقي وحش، ماتشين الباقي وحش. حاجه تانية وهي انهاء الفرص. عندك انهاء الفرص عند الاهلي بقى بشكل بشع. يعني انت عندك ماتش سيراميكا، انت كنت عامل اداء كويس جدا في ماتش سيراميكا، مش الاداء العالمي، مش التوب، مش الاون فاير، بس برضو كان ايه، اداء كويس جدا على الماتشات اللي فاتت. ضيعت كور كتيره جدا، كان قدامك هجمات ان انت كنت ممكن تخلص مش 1-0، تخلص اكتر من 1-0. وده بيعود عليك بقى ان انت بعد كده لما بيجي عليك هجمات ان شاء الله لو هجمه واحده ولا حاجه بيخش في جوان. يعني ماتش سيراميكا ده برضو، كرة كريم نيدفيد اللي كانت على الست يارده دي كانت ممكن تخش جون، كرة اسلام عيسى اللي كانت ممكن تبقى ضربة جزاء كانت ممكن تبقى جون. كان فانت اللي هو انت الفرص اللي بتضيعها كتير وبتترجمهاش لجوان، بترجع لك ان انت بيبقى في جوان بتخش مرماك. ومن ضمن نقط ضعف الاهلي وهي الدفاع والله. الدفاع، وانك سواء بتخش من ناحيه اليمين او من ناحيه الشمال او من العمق، فانت عندك الدفاع بيبقى وحش قوي. الدفاع بيبقى عنده الخطوط بعيده عن بعض بشكل رخم، يعني الخطوط بعيده قوي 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 عن بعض. فانت عندك ان محمد هاني مثلا هيهاجم، مين اللي بيغطي وراه؟ مفيش. واللي بيغطي وراه بيبقى نفس القوه ولا لا؟ يعني احنا لما كنا بنلعب علي معلول بيهاجم، بتلاقي اللي بيدافع وراه ايمن اشرف لما كان ساعه موسيماني والكلام ده كله. تمام. بعد فتره موسيماني، فتره كولر، معلول بيهاجم، هتلاقي يا اما حد من نص الملعب هو اللي بيغطي في قلب مركز الباك الشمال، يا اما حد من قلب الدفاع. لكن ان ولا بيحصل هنا ولا هنا، وحتى لو بيحصل بيبقى التغطيه متاخره جدا. فده بيبقى وحش قوي، ده اللي بيخلي عليك بقى الهجمه، اللي بيخلي عليك الهجمه فعلا اتقل. ناحيه اليمين نفس الكلام. نص الملعب اللي بيبقى عندك بيبقى فجاه بيبقى مفتوح، بيبقى عندك فجوه كبيره جدا. يعني انا شايف ان ماتش الاهلي والزمالك هو معركه نص الملعب. معركه نص الملعب اللي هو هتبقى عندهم دونجا، عبد الله السعيد وناصر ماهر، انت يبقى عندك مروان عطيه او ديانج وبن رمضان. وقدام شوف بقى انت هتبقى مين، هتلاعب تريزيجيه ولا هتلاعب احمد رضا، ولا انت عندك كذا لعيب. فانت اصلا انت ما تقدرش تتوقع التشكيله، انت تتوقع التشكيله من وجهه نظرك انت اللي انت بتتمناها. لكن التشكيله انت هتلعب بايه؟ ب 2 6 مروان وديانج، ولا هتلعب بمروان واحمد رضا، ولا بديانج واحمد رضا، ولا هيبقى بن رمضان هو مركز 10 بن رمضان ولا مركز 8؟ كل دي الكلام. باك الشمال مين اللي هيقف، كوكا ولا العش؟ والاتنين اساسا يعني مش احسن حاجه خالص خالص، يعني خالص بمعنى خالص، سواء دفاعيا او هجوميا. ده ما بين قوسين تمام، ومن غير ولا شعارات ولا حاجه، هي روح الفانيلا الحمراء اللي ممكن تتوقعها تجي لك في اي وقت.
وفي اي ماتش. دي البدايه. روح الفانيلا الحمراء هو روح الاهلي، ان انت تبقى معتمد على شخصيه الاهلي، تبقى مراهن على شخصيه الاهلي، تبقى انت نازل وانت عارف ان انت ممكن تكسب في اي لحظه حتى لو اداك وحش جدا. فده اللي بنبقى اساسا احنا كجمهور مراهنين عليه. ما شفتش انت ماتش مثلا هيبقى الاهلي داخل ايه، انا مراهن على لعيب كذا، انا مراهن على لعيب كذا؟ لا، احنا مراهنين على الاهلي. اهلي بس، مش مراهنين على حد تاني. تاني نقطة وهي ان انت عندك اللعيبة دي لو جابت ربع مستواها، زي ما كان محمود عبد الحكيم والله العظيم كان بيتكلم من كام يوم، بيقول ايه ان لعيبة الاهلي دي لو جابت مستواها مصر كلها تزعل. لا، ده لو لعيبه الاهلي دي اللي بالسكواد ده جاب ربع مستواه، هو فعلا الفرق كلها تزعل، بس تجيب ربع مستواها، ما تكونش بتبص لبعضها، ما تبقاش غيران من بعضها، ما تبقاش بتضيع فرص، ما فيش الانا، ما فيش ان الواحد بيلعب باسمه هو بس. لو اللعيبه دي جابت مستواها وايه، وان هي بتلعب باسم النادي وبتلعب وانها عايز تكسب الماتش وبتحب بعضها، الفرقه دي هتجيب يعني مش هتجيب اجوان، الفرقه دي فعلا هتطلع نور من جواها فعلا. الفرقه دي يعني فعلا لو انت هتلاقي فعلا شكل تاني غير الشكل اللي فات. اغلب الاهداف اللي جت للاهلي سواء من ناحيه الطرف الشمال او من العمق، تمام، الناحيه دي هي نفس الناحيه اللي من نقطه ضعف الزمالك، فده نفس نقطه ضعف، نقطه ضعف الزمالك هي نقطه قوه الاهلي، والعكس. كنا بنتكلم على الباك الشمال وعلى اخوانا 2000، وهي العمق والباك الشمال ايه بالنسبه للاهلي. توقعات للماتش، انا عن نفسي بصراحه ما فيش ماتش بخش للاهلي متوقع ان احنا هنخسر ايا كان. ان شاء الله حتى لو ماتش في اوروبا هنروح نلعب ريال مدريد، بايرن ميونخ، ايا كان مين ساعتها، والله كنت متوقع ان الاهلي هيكسب، حتى لو الاهلي هيخسر وكل حاجه وفرق امكانيات وبتاع وكل الكلام ده، بس مش شايف ان الاهلي يكسب اي حد، اي حد ايا كان مين. فانا شايف ان الاهلي في وسط الاداء الوحش اللي هو فيه ده وفي وسط النتائج وكل الكلام ده، انت لسه في الجيم تكسب الماتش. انا متوقع ان الاهلي يكسب 2-0، تكسب الماتش خلاص تبقى انت متربي، يا 2-0 يا 3-1، مش عارف، انا حاسسها بكده. حاسس والله بعد الفيديو ده هتبقى فيه ناحية مش عارف، بس انا حاسسها بكده، بتمنى كده، بتوقع كده. الماتش ده تكسبه، تبقى 15 نقطة، تبقى بتقرب جدا من الزمالك، وكمان انت يبقى فاضل لك ماتش كمان، تكسب الماتش كمان تبقى انت الاول على الدوري، يبقى ولا كان اكن حاجه حصلت الماتشات اللي فاتت. تعرف الناس كلها ان انت لسه واقف على رجليك، ان لسه الاهلي موجود، انك انت ترد على كل واحد كان بيتكلم في الاعلام وكل واحد كان بيتكلم على الصفحات وكل الكلام ده، ان الزمالك يكسب الاهلي وسكور كمان. ده بقى بيتقال على الاهلي. انزل رد في الملعب، ما نردش بقى ولا هنا ولا هنا، انزل رد في الملعب وشوف الملعب الاهلي هيبقى عامل ازاي. فده من رايي على موضوع الاهلي. الاهلي باذن الله هيكسب، باذن الله هيكسب. الاهلي ينزل ايا كانت التشكيله، مش هقول تشكيله، ايا كانت التشكيله اللي الاهلي هينزل بيها، اي 11 المفروض يبقى 11 رجاله، الخمسه البودلة اللي هينزلوا يبقى خمسه بودلة رجاله، المدرب يبقى راجل علشان نكسب، لان لو غير كده انسى كل الكلام اللي قلته لك ده. ده اللي انا اقدر اقوله. سلام عليكم.